عليكم شباب، شلونكم؟ البارحة لقيت ديس طابع الطيور وناقر الزاجل وملخ راسه. شوف راس الزاجل، شوف ملخ راسه، ما راسه كله محفور ملخه. حبيت انشر هذا الفيديو على مود اعطيكم العلاج. شوفوا راسه متملخ، جلد كله مشلوع. بالنسبة للعلاج، عصارة مال عين، هاي النوعية او غير نوعية ما يأثر، بس امشي عصارة مال عين. ادهنوه يوميا مرة واحدة لحد ما يابس الجرح. وبالنسبة لليود، اليود مو علاج، اليود بس معكم. تحبون تخلون يود الأصفر ماكو اشكال، خلوه مرة واحدة باليوم معقم، بس مو علاج، بس يطهر الجرح. بس العصارة مال عين هي علاج لها، تيبسه وتخليه يطلع من جديد. باعوا راسه، ان شاء الله من يصير زين هم انشره لكم. بس حبيت هسه انه هو على الفيديو انه على مود العلاج مالته الاي طير ما يأثر. هاي عصارة مال عين، هاي النوعية والنوعية الثانية المرسوم عليها عين. بس راسه هاي البارحة لقيته طاب جو الخانة وملخل الطير.